بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم على قناة علم نافع لشرح الدروس الجامعية بالدارجة المغربية. بكل اختصار، اللي باقي ما شافش les cours اللي فاتو، يعني les cours اللي كاينين في القناة ولا les parties ديال les cours، يمشي، ها هو العنوان ديال الموقع ديالنا، دخل هنا الدروس غتلقى جميع التصنيفات وغتلقى كذلك les PDF اللي كندير بهم الدرس. اذا ندوزو دابا ال partie ديالنا. ال partie ديالنا شنو هي؟ هي la méthode de Thévenin. في ال partie اللي فاتو شنا théorème de superposition. دابا غنشوفو théorème de Thévenin. اش كتقول لينا هاد théorème de Thévenin؟ قال لك ها شوفوا بدا هاد l'introduction: les deux méthodes précédentes permettent de calculer tous les courants dans le réseau alors que ceci n'est pas toujours indispensable. قال لك السي هذوك les deux méthodes اللي شنا في ال partie اللي فاتت، ها هما غادي نرجع ليهم. هما هادو. ال méthode الاولى هي هذه، هاد ال méthode directe هي هذه، وال méthode الثانية هي هذه ديال ال superposition. قال لك السي هاد les deux méthodes كيمكنونا باش نحسبوا les courants ديال ال circuit كامل، ديال الدائرة الكهربائية كامله، ياك؟ زيد: alors que ceci n'est pas toujours indispensable. قال لك السي ولكن حنا ماشي ديما غيكونوا طالبين هادوك كاع les courants ديال الدار الكهربائيه، قد يكونوا طالبين ال courant في شي branche وحده. اذا ماشي بالضرورة حنا نمشيو نحسبوا كلشي دوك les courants. اذا خاصنا شي méthode اللي كتمكننا باش نكالكيليو داك ال courant حنا في واحد ال branche وحده، وتكون هاد ال méthode بسيطه. هاد ال méthode هي théorème de Thévenin. Souvent on est appelé à connaître le courant dans une seule branche. Pour cette raison, on se propose de chercher une méthode pratique. وهاد البلابلا اللي كنا كنقولوا شوية هذا. دابا قال لك: considérons un circuit complexe qui comporte des générateurs ou des récepteurs réels. قال لك عندنا سي واحد ال circuit complexe، circuit معقد فيه بزاف، فيه les générateurs مخلطين، générateur de courant، générateur de tension، مقاومات، اي حاجه. زيد قال لك: le problème consiste à remplacer ce circuit complexe vu de ces deux bornes A et B par un générateur équivalent dit générateur de Thévenin. ها هو شو هنا، قال لك هنا عندك واحد ال circuit électrique هنا، ها هو ها complexe circuit، هنا يكون اللي بغى يكون، مقاومات، générateur، اي حاجة هنا ها. وعندك هنا branche من هذاك ال circuit، ها هي A B branche. مثلا ها انت شو معايا، شوفوا هنا شي circuit كبير مثلا، ها انت مثلا هاد ال circuit بحال هذاك ال circuit ال complexe هو هذا، هذا بسيط شويه. هاد ال circuit ال complexe هو هذا، وهذيك ال branche A B اللي قالوا لنا هي هذه، ها هي من هنا، هنا A وهنا B. بحال هما طالبين على ال courant اللي كاين في ال branche A B، هذا هو، بلا ما نمشيو حنا نحتاج نمشيو نكالكيو كاع هادشي. ها هو قال لك هادشي ها هو كامل اللي كاين هنا في هاد ال circuit يمكن لينا نرجعوه على شكل واحد ال générateur de tension en série مع واحد la résistance. هذه هي اش كتقول لك théorème de Thévenin. هي كتقول لك كاع داك التخربيق كامل اللي كاين اللي على اليسار، هادشي ها هو ها يمكن ليا نرجعو على هاد الشكل. ها هو كتساوي، يمكن ليا نرجعو على شكل générateur de tension على التوالي مع واحد المقاومه. هاد ال tension سميناها E Thévenin وهذه هي R Thévenin، بحيث هاد ال branche A B ها هي ما تبدلاتش، ها هي عاوتاني هنايا. ملي غادي نرجعو انا على هاد الشكل، ها هو ها ملي غنرجعو انا هاد ال circuit المعقد كامل على هاد الشكل، بحال ولا ليا على هاد الشكل، غتولي عندي ساهله. I شحال كتساوي؟ كتساوي هي E Thévenin على R Thévenin زائد R I. دابا نشوفو ال principe ديال هاد ال théorème اش كيقول لك. Le théorème de Thévenin permet de transformer un circuit complexe en un générateur de Thévenin dont la valeur de la source de E Thévenin. E Thévenin راه هي، ملي كنقول لك E Thévenin، بلاتي بلاتي، هي U A B. هاد E Thévenin هي اللي كتشوف من هنايا، من A B، هي اللي كنشوف من هنا، من هاد A B، هي ال tension اللي كاينه على اليسار، est donnée par la mesure ou le calcul de la tension de sortie à vide. دابا كيقول لك كنديبرونشي، اش كندير انا؟ كنديبرونشي هاد RU ها هي ها، وكنحط الفولتمتر هنا وكنشوف راسي اشنو قصت. ملي كنحيد انا هاد RU ها هو ها، بحال ما بقاش دايز عندي ال courant هنا، هاد المقاومة بحال تلغات. ملي غنقيس بين A و B، هاد UAB راه غيعطيني هو E Thévenin. زيد la valeur de la résistance interne R Thévenin est mesurée ou calculée V des bornes de sortie A et B avec les conditions suivantes. قال لك منين كنجيبو انا هاد R Thévenin؟ منين كنجيبها هاد R Thévenin؟ منين كنجيبها؟ كنشوف من هنا، بحال كنحط بحال كنشوف من، بحال كنشوف من هنايا من A B، وكنشوف بحال اش قلتي، ملي كنشوف من هنا من A و B كنشوف هادشي على اليسار، دوك المقاومات اللي كاينين هنايا كنشوفهم كي دايرين مع بعضياتهم. باش نحسب المقاومة، هاد المقاومة ها هي RTH، اش كندير؟ كنجي بحال كنشوف من هاد البلاصة من A B، كنشوف هنا des résistances يقدروا يكونوا des résistances en série، en parallèle، المهم مخلطه، ولكن خصني نشوف هاد les conditions قبل ما نشوف من هاد ال branche A B. قبل ما نشوف اش كندير؟ la résistance de la charge est débranchée، كنديبرونشي هاد ال résistance de la charge، كنحيدها بحال ما كتبقاش، كنحيدها. زيد court-circuiter les générateurs de tension en gardant les résistances internes. قال لك السي واش كندير؟ كن court-circuiter les générateurs de tension، اي générateur de tension كنردو على شكل خيط ياك fil، ولكني كنحافظ على la résistance interne ديالو. دا générateur عنده résistance interne ديالو، كنحافظ عليها. débrancher les sources de courant، كنديبرونشي les sources de courant، يعني الا كان عندي شي générateur de courant، بحال اش كندير؟ بحال كنلغي انا هذاك ال générateur، ما كيبقاش ليا كاع، كنديبرونشي. دابا عاد كنشوف من A B وكنشوف اش بقى ليا. اش غيبقى ليا؟ غادي يبقاو ليا عاد des résistances، تقدر تلقى résistances en parallèle، en série، المهم داك calcul simple ديال les résistances. كانوا deux résistances en série راه دير الجمع بيناتهم، كانوا des résistances en parallèle كطبق هي R واحد في R جوج على R واحد زائد R جوج. المهم باش يوضح داكشي مزيان، l'exemple ها هو l'exemple هاكاك. exercice عندنا دابا، عندنا قال لك السي هنا واحد ال circuit ها هو ها، مطلوب منا اننا نكالكيليو هاد ال courant اللي دايز هنايا، اللي دايز في ال branche A B. قلنا اشنا هي اول مرحلة كنديرو؟ اول مرحله، الهدف ديالنا، اول حاجة غنطرح السؤال: الهدف ديالنا اشنا هو؟ الهدف ديالنا اننا هاد الشيء ها هو اللي كندور عليه دابا نرجعوه على شكل générateur de tension اللي هو E Thévenin en série مع واحد المقاومة اللي هي R Thévenin. هذا هو الهدف ديالنا، هادشي كامل نرجعو على هاد الشكل. و donc اشنو عندي؟ عندي خاصني نقلب على جوج ديال الحوايج، نقلب على E Thévenin ونقلب على R Thévenin. ال calcul ديال E Thévenin هو هذا. قلنا ملي كان اول مرحلة كان débrancher ديك la charge، انا ديبرونشيتها ما بقاتش هنايا. ملي كان ديبرونشيها بحال اش كنجيب؟ كنجيب بحال كنشوف اشنا هي ال tension UAB. tension UAB راه هي E Thévenin، هذيك ال tension اللي كنشوف انا، اللي كنقيس الا جبت بحال شي فولتمتر وحطيته هنا A و B راه غيقيس ليا E Thévenin، يعني هذيك ال tension علاش كنقلب. ولاني حنا هاد E Thévenin يمكن لينا نكالكيليوها، علاش ما يمكنش نكالكيليوها؟ لحقاش كنخدمو دابا حنا في ال théorique. هاد E Thévenin راه هي ال tension، راه ال tension اللي كنقيس هنا AB راه هي نفس ال tension اللي كنقيس هنا على المقاومة R جوج، هي ال tension aux bornes ديال هاد المقاومة R جوج. هاد ال circuit راه tout simplement راه هاد الشكل ها هو ها، راه بحال شديتي هاد السلك ها هو ها. غير طلعيه للفوق، هاد المقاومة غتطلع الفوق، راه نفسه بحال عجب جبدتي هاد السلك هو. المهم غيولي عندك على هاد الشكل. دابا اش غنجي غندير؟ بغيت دابا انا ال tension اللي على المقاومة R جوج، اش غندير؟ غادي نطبق اشنا هو؟ غادي نطبق diviseur de tension. وال diviseur de tension اللي باقي ما شافوش ارجاع الفيديو اللي ماشي هاد الفيديو اللي فات، وماشي الفيديو اللي فات، الفيديو هذاك. المهم اش كيقول لك ال diviseur de tension؟ كيقول لك tension على هاد المقاومة R جوج اشنا هو؟ راه هو R جوج، هادي R واحد، ها هي كاين واحد الخطأ صغير، هادي راه R واحد، هاد R واحد راه هي هادي، ها هي. المهم diviseur tension تيقول لك la tension aux bornes ديال هاد la résistance R جوج راه هي R جوج على R واحد زائد R جوج في ال tension الكبيرة في E واحد، هي هادي. غندير application numérique غتعطيني 6 فولت. هنا راه ناسين E ما معوضينهاش. E شحال القيمة ديالها؟ هي 8 فولت، خاصك ضروري هنا تضيف 8 تخرج لك 6 فولت. اذا E Thévenin حنا لقيناه هو 6 فولت. حنا دابا درنا نص الطريق. دابا بقى ليا ن calculer R Thévenin. باش ن calculer R Thévenin اش كندير؟ قال لك R 3 est toujours débranchée. هاد R 3 هي ديال اش داوين؟ هي هاد la charge، هي هاد R 3، هي هادي. راه قال لك راها مdébranchée، toujours débranchée. زيد اون دوك الشروط قبل ما ن calculer R 3 عندي شي شروط خاصني نطبقهم. اشنا هما هاد الشروط؟ هو انني خاصني ن court-circuiter ال générateur de tension. اشنا هو ال générateur de tension اللي عندي هنايا؟ عندي هو E، هو هاد E. ها هو. كون كان عندي générateur de courant غادي نلغيه، هذاك ما غاديش يبقى. هادو هما الشروط اللي كندير قبل ما ن calculer ديك la résistance. فاش غادي نرد انا هذا هو على فاش غادي نلغي هاد E هو غادي فاش غادي نردو على شكل fil، اش غادي يعطيني؟ غادي يولي عندي ال circuit لهاد الشكل. وشنا هي ال résistance اللي كنشوف من A B؟ راه ما هي الا ال résistance R 1 parallèle R 2. اذا R Thévenin شحال كتساوي؟ كتساوي R 1 في R 2 ولا R 1 plus R 2. Application numérique غادي تعطيك هي 3 اوم. اذا ها انا صبت دابا E Thévenin وصبت R Thévenin، يعني ان ال circuit ديالي ولا على هذا الشكل. ها هو، ها هي ديك R 3 اللي كاينه في ال branche A B، وداك الشيء كامل اللي كان في اليسار رديتو على هذا الشكل، رديتو générateur de tension E Thévenin en série مع واحد المقاومة R Thévenin. وهنا دايز واحد ال courant I. هنا راه دايز داك ال courant اللي كنقلب عليه، لحقاش السؤال اللي عندي انا هو I شحال كيساوي. صافي هنا ساهله، loi de Maille اش كيعطيك؟ كتعطيك هي I كتساوي هي E Thévenin على R Thévenin زائد R 3. كلشي عندك، R Thévenin حسبناها 3 و E Thévenin هي 6. صافي application numérique، donc I غتعطيك هي 0.5. اذا ها هذه هي théorème de Thévenin. ولا بتخدموا فيها بزاف ديال exercices اخرين. راه كاينين des exercices نيت في هاد ال PDF، راني غنحطو، غتلقى ال lien ديال هاد ال PDF تحت الفيديو.